تحت شعار البناء المؤسسي خطوة على طريق الجودة، نظمت جمعية الإرشاد والإصلاح الملتقى الوطني الثالث للهياكل بزرادة الجزائر العاصمة. الملتقى عرف حضور أعضاء المكتب الوطني والمكاتب الولائية، كما عرف الملتقى حضور الشيخ عبد الحميد نداود أحد مؤسسي الجمعية والأستاذ الهاشمي جعبوب الوزير السابق، كما حضر ممثل عن سفارة دولة فلسطين بالجزائر. مديرا للملتقى الأستاذ إسماعيل بن خوخة أكد لدى افتتاح الملتقى على ضرورة العمل المؤسسي المنضبط والهادف، مشيرا إلى أن الجمعية أصبحت تشارك في التنمية وأنها شريك اجتماعي هام. كما أشار بن خوخة إلى أن الجمعيات تعاني من تحديات ومشاكل تؤثر على استمرارها، ومن هذا المنطلق يأتي هذا الملتقى ليشخص أهم التحديات لتطوير أداء الجمعية. رئيس الجمعية الأستاذ نصر الدين حزام أكد في كلمة الافتتاح أن هذا الملتقى يمثل محطة هامة من محطات القياس والتكوين والتحاور والتشاور التي تمثل أسس البناء المؤسسي، مشيرا إلى ضرورة الانتقال من الكلام النظري عن البناء المؤسسي إلى الواقع والتطبيق الفعلي. الأستاذ نصر الدين حزام شدد على ضرورة أن يخضع العمل التطوعي إلى الإدارة، وأن غيابها أي الإدارة لن يحقق أي هدف، بل لا بد من التخطيط لتحقيق الأهداف، لأن غياب التخطيط يعني الفشل الحتمي، داعيا من جهة أخرى الحكومة الجزائرية إلى التعاون مع الجمعيات على أساس النجاعة. كما على الحكومة أن تعلن أن جمعية الإرشاد والإصلاح ذات نفع عام، داعيا أعضاء الجمعية التي صار عمرها 26 سنة أن يعتمدوا الجودة للنجاح في عملهم.